بدي نام. فقت الصبح وما كنت نايم منيح، وصار لازم جهز حالي وروح. صباح الخير. ركبت السيارة وانطلقت على المدرسة يلي أنا بدرب فيها. وصلت على المدرسة قبل بنص ساعة من الدوام. شوفوا المدرسة اللي بدرس فيها شو قوية، شوفوا الجوائز اللي اخذينها، أقوياء. هاي هي الصالة اللي أنا بدرب فيها. هلا بدي استنى الطلاب لحتى يجوا. وبلشوا يجوا الطلاب، وهلا رح نبلش الدرس. هلا خلص التمرين مثل ما شفتوا. بصراحة الشغل مع الأولاد حلو وظريف، بس متعب والله على عودكم. بعدين رحت على البازار، يعني سوق شعبي بتركيا، لحتى اجيب خضار وشوية فواكه. وصارت الساعة 4 المساء وأنا فرطت ونعسان بدي نام. هلا أنا رح نام، بشوفكم بفيديو جديد.